السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على النبي الأمي المبعوث في آخر الزمان. أما بعد، فحضرة رئيس الحفل المبجل والحاضرين الكرام، فإنني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع المحدد: اللغة العربية وأهميتها في العصر الحاضر. أيها الإخوة، لقد شرف الله سبحانه الإنسان وكرمه واصطفاه من دونه خلقه أجمعين لخلافته في الأرض، ثم زوده باللغة ليطلع بمهام الخلافة الإلهية ويحمل المسؤوليات والتكاليف، وعلم آدم الأسماء كلها. وأنتم تعلمون جيدا جدا اللغة كما يقول المفكر الألماني فخته: إن اللغة هي الرابطة الحقيقية بين عالم الأجسام وعالم الأذهان. سادتنا الأفاضل، أما اللغة العربية ففيها صورة العرب كاملة، فقد اهتم بها العرب نثرا وشعرا حتى سار عنهم هذا المثل: الشعر ديوان العرب. ومن المهم أن اللغة العربية لغة حية راقية خالدة، وهي راوية الجيل المسلم وذاكرتهم على مر العصور، وهي لغة الإبداع العربي قبل الإسلام ولغة الإعجاز الإلهي بعده، وهي قديمة قدم التاريخ، لأن نصوصها المكتوبة تعود إلى أكثر من 15 قرنا دون اللغات الإنجليزية والفرنسية والألمانية، حيث لا يزيد عمرها على 7 أو 8 قرون. يا شباب الإسلام، مما لا مرية فيه أن اللغة العربية لغة فذة فريدة من نوعها، فمعنى ذلك أنها تتحلى بخصائص ومزايا كثيرة لا يحصيها العد، ولذلك من أهمها أنها لغة السعة والثراء والمرونة والغنى، فهي تحتوي على 6,699,400 لفظ، فكأنها بحر ظاهر يعج بالطرق ويصطخب باللآلي. ومن أبرز سمات اللغة العربية الاشتقاق الذي أتاح لها القدرة على وضع مصطلحات الحضارة القديمة والمصطلحات الحديثة، كما قال شاعر النيل نحو اللغة العربية: وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وما ضقت عن آي به وعظاته، فكيف أضيق اليوم عن وصف آلة وتنسيق أسماء لمخترعاتي. لم يكتف بهذا، ومن الجدير بالذكر أن اللغة العربية تمتاز بصفة لغوية رائعة، وهي إظهار ألوان المعاني وظلالها والفروق اللغوية بين الألفاظ والكلمات، وهي منفردة بالتغليب والالتفات. وأما تأثير اللغة العربية في اللغات الأخرى فحدث عن البحر ولا حرج، ولكن الخصيصة الكبرى التي أكسبتها الخلود والبقاء إنما هي نزول الوحي الأخير بلسان عربي مبين على قلب النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. يا شباب الإسلام، استمعوا كلامي. كيف لا تحمل اللغة العربية أهمية قصوى في هذا الزمان، وقد امتاز هذا الزمان بتكدس الآليات وتضخم الصناعات، وجميع اللغات عاجزة وعقيمة عن تقديم كلمات خاصة لها. وأنتم تعلمون في العصر الراهن أدخلت اللغة العربية ضمن اللغات الرسمية،
وقد جرت محاولات كثيرة لطمس اللغة العربية واستبدالها بالفرنسية والألمانية وغيرها من اللغات، لكنها باءت بالفشل. لا، ولن تجد هذه المحاولات سبيلا، لأن الله عز وجل يقول في القرآن المجيد والفرقان الحميد: يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. أكتفي بهذه الكلمات والسلام عليكم. وبعد ذلك الأخ صلاح الدين فليتفضل مشكورا. الحمد لله الذي من علينا في البداية بالهداية وأنقذنا من الضلالة بمحض الفيض والعناية، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي هو الوقاية من الغواية، وعلى آله وأصحابه ذوي الرواية والدراية، صلاة وسلاما لا غاية لهما ولا نهاية. أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. التحيات مني إلى رئيس هذه الحفلة ومديرها البارع وحاكمها الحاضر وزملائي المحبين. أهنئكم بتهنئة وأرحبكم ترحيبا حارا من صميم قلبي وعميق فؤادي على حضوركم الميمون. إنه يسعدني أن أشكر الله تعالى على إطاحة هذه الفرصة الذهبية بمناسبة هذه الرحلة العلمية السعيدة. أيها الإخوة، أتعرفون ما هي أهمية اللغة العربية؟ إن اللغة العربية لها أهمية عظيمة ومكانة مرموقة لا تعد ولا تحصى، كفى بها مجدا وشرفا بأنه سبحانه وتعالى اختارها لأشرف كتابه وآخر رسوله. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. أيها الإخوة، إن هذه اللغة العربية هي الطريقة الوحيدة المنفردة للتعبير عما في ضمير الناس وفي العالم وفي الأمثار وفي الأمصار. أكثر من 200 لغة، ومن أشهرها اللغة العربية، وهي لغة عالمية، وهي لغة جامعة، وهي لغة من أقدم اللغات، وهي لغة جزء ديننا لا يتجزأ من ديننا، ولا تصح الصلاة إلا بذلك، وهي من أفصح اللغات وأوسعها وأشرف اللغات وأعلاها. إن اللغة العربية هي لغة الإسلام والمسلمين، وبها نزل القرآن الكريم، وبها تحدث خاتم النبيين، حتى يقال إنها لغة أهل الجنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث: لأني عربي والقرآن عربي ولسان أهل الجنة عربي. أيها الإخوة، فليس هناك في الكون لغة أحرى بالتعليم والتعلم من اللغة العربية، وليس هناك لغة أنفع منها، لأنها مفتاح علوم القرآن والسنة. قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وقال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: لسان العرب أوسع الألسنة. وقال الشيخ الإسلام إمام ابن تيمية رحمه الله رحمة واسعة: نفس اللغة العربية من الدين، ومعرفتها فرض وواجب، فإن فهم الكتاب والسنة فرض لا يعرف إلا باللغة العربية. أيها الإخوة، من أراد أن يتفقه في الدين فعليه بالتعلم باللغة العربية. أيها الإخوة، علينا أن نغرس في قلوبنا حب اللغة العربية ونبذل فيها غاية جهدنا حتى نكون ماهرين وبارعين فيها.
ومبلغين رسالة الإسلام إلى جميع أنحاء العالم. وفقنا الله جميعا. السلام عليكم ورحمة الله. أول الجرس على 4 دقائق، والجرس النهائي على 5 دقائق. وبعد ذلك أدعو الأخ نسيم أختر فليتفضل مشكورا، وأبو طلحة أنصاري عليه أن يستعد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه غر الميامين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. رئيس هذه الحفلة وضيوفنا المبجلين وأساتذتي المكرمين وإخواني الأعزة، في هذه المناسبة السارة الكريمة الميمونة أريد أن أقدم أمامكم خطبة حول أهمية اللغة العربية والحاجة إليها. فيا أيها الإخوة، إن الله تبارك وتعالى جعل نبينا محمدا المصطفى صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين وفضله على سائر الأنبياء والمرسلين، وكذلك خلق الله سبحانه وتعالى اللغات العديدة والألسنة المتعددة، ولكن جعل اللغة العربية أفضل وأجمل وأجل لغة في العالم كله. ولا شك أن اللغة العربية لغة فظة فريدة، وهي لغة حية نامية راقية، وهي أقدم اللغات في العالم كله، وهي لغة القرآن والحديث، ولها أهمية عظمى ومكانة مرموقة وفضيلة قصوى، كما قال الله تبارك وتعالى: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وقال نبينا صلى الله عليه وسلم: أحب العرب ل3: لأني عربي، والقرآن عربي، وكلام أهل الجنة عربي. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وقال ابن تيمية رحمه الله: إن نفس اللغة العربية من الدين، ومعرفتها فرض وواجب. لا تتم الصلاة ولا الحج إلا بهذه اللغة، ولا نستطيع أن نفهم القرآن والحديث ولا نطلع على الأحكام الشرعية إلا بهذه اللغة، فمعرفتها فرض وواجب. وهناك صلة وطيدة ورباط مقدس بين اللغة العربية والشريعة المحمدية، فمعنى ذلك أنها تتحلى بخصائص جليلة ومزايا كثيرة مما يفوق الوصف والبيان، ولها الخلود والبقاء والدوام إلى اليوم كالفراش المبثوث. فيا أيها الإخوة، ولكن مع الأسف الشديد في الأوضاع الراهنة تضاءلت رغبتنا لتعلم اللغة العربية، وتركناها كليا وهجرناها هجرا مهجورا ونبذناها وراء ظهورنا، فصارت اللغة العربية لغة هزيلة ضعيفة ميتة. فيا أيها الإخوة، واللغة العربية تنادينا: يا أمة الإسلام ويا حامل القرآن والحديث، لماذا تركتموني وهجرتموني مع أنكم تريدون الفوز والفلاح والنجاح؟ ولا يمكنكم الفوز والفلاح والنجاح إلا بها إلا بي. وكم من إنسان تمسك به فقد فاز فوزا عظيما ووصل إلى غايته المنشودة وإلى مرامه الجليلة. والمستشرقون يسمرون عن ساق الجد لتمس اللغة العربية، ولكن نحن لا نفكر بهذا الصدد، بل نفكر في الأكل والشرب واللهب واللعب والحذاء واللباس فقط. فيا أيها الإخوة، ونحن نتحافظ على الحضارة الغربية واللغة الغربية تحافظ الفراش على النور،
فيا أيها الإخوة، واللغة العربية تخاطبنا: يا أفضل البشر ويا أفضل الأمم، عليكم أن تجندوا كل طاقاتكم وكل عنايتكم للتمهر في هذا المجال، إذن تفلحوا في كل ميدان وفي كل مجال. أخيرا أدعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا أن نتمهر في هذا المجال وفي هذه اللغة العطرة المحبوبة كي نفهم القرآن والحديث ونعمل بهما. آمين. وما علينا إلا البلاغ. وبعد ذلك أدعو الأخ أبا طلحة الأنصاري أن يأتي ويخطب، وفرقان أحمد فليكون مستعدا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين. أما بعد، رئيس الحفل الكريم وأصحاب الحكم وإخواني الأحبة، إني أريد أن أتحدث أمامكم في هذه الحفلة الأمسية السارة الميمونة حول اللغة العربية وأهميتها. أيها المستمعون الكرام، إن الله تبارك وتعالى خلق الإنسان وعلمه البيان وأسبغه بنعمة النطق، وهي نعمة عظيمة جليلة من الله عز وجل، وأفهمه طريقة النطق وذريعته، فيبين بها الإنسان عواطفه ومشاعره، أحاسيس القلب وخوارج النفس. إنه يشاهد الكون وما فيه فتعلق المشاهدات ويرتسم له التأثرات في صفحات ذهنه فيظهرها بهذه الطريقة من الفن. إخواني في الله، إن الإنسان من الأبد اتخذ لتعبير الأحاسيس وتقديم المشاعر لغات مختلفة في الأزمان المختلفة. اتخذ أحيانا لغة رومية، لغة سامية، لغة عبرانية، لغة كلدانية، لغة لاتينية، لغة إنجليزية، لغة نبطية، لغة هندية، لغة عالمية، لغة محلية، وما إلى ذلك من لغات العالم كله. وإن كثيرا منها أوشكت إلى الفناء والزوال، أوشكت إلى الهلاك والخراب، وكثير منها باتت وهلكت، أنسيت وطويت، فنيت وغابت. إخواني في الله، لكن لغتنا العربية بقيت وتبقى إلى الأبد، خلدت وتخلد إلى ما تعاقب الملوان، لأنها لغة معجزة، لغة إلهية، لغة خلقها اللطيف الخبير، لغة آفاقية، لغة لطيفة، لغة أميقة، لغة عجائبها وغرائبها كثيرة أكثر، لغة دقائقها ولطائفها واسعة أوسع، لغة نواحيها وجوانبها شاملة أشمل، لغة أصولها وضوابطها قوية أقوى، لغة سلاستها وفصاحتها فصيحة أفصح، لغة بليغة ممتازة، لغة عقلية قياسية، لغة واسعة. وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وما زغت عن آي به بعظاتي، فكيف أزيق اليوم عن وصف آلة وتنسيق أسماء لمخترعاتي. إن هذه اللغة لغة سامية راقية، لغة أنزل فيها الدستور المعجز: إنا أنزلناه بلسان عربي مبين، لأنها لغة نبوية، لغة إسلامية، لغة دينية، لغة عبقرية، لغة لا تنفذ ذخائرها، لغة خصائصها وفضائلها لآليها وجواهرها لا تعد ولا تحصى. أيها المستمعون الكرام، وإنها في تصاريفها واشتقاقاتها، في تفسيرها وإجمالها، في إطلاقها وتقييدها، في إفرادها وجمعها، في كناياتها ومجازاتها، في تشبيهاتها واستعاراتها، بلغت أوج الكمال. أيها الحاضرون، إن شريعة الإسلامية في حقائقها ومعانيها، في ذخائرها ومعانيها، في لطائفها، إن شريعة الإسلامية في حقائقها ومعانيها، في أسرارها ورموزها، تقوم على فهم اللغة العربية، تقوم على تذوقها وإدراكها، تقوم على مهارتها ولباقتها. لكن من الأسف الشديد
نحن نتغافل عن أهمية اللغة العربية لأنها تشتكي إلى أهاليها فتقول: رجعت لنفسي فاتهمت حصاتي، وناديت قومي فاحتسبت حياتي، رموني بعقم في الشباب وليتني عقمت فلم أجزع لقولي عداتي، أنا البحر في أحشائه الضر كامن، فهل سألوا الغواص عن صدفاتي، فلا تكلوني للزمان فإنني أخاف عليكم أن تحين وفاتي. أيها الإخوة، لذلك ينبغي علينا أن نهتم بتعلم اللغة اهتماما بالغا، ولا نتكاسل في الحصول عليها أي تقصير وإهمال. فأكتفي بهذه الكلمات المعدودة، والسلام عليكم ورحمة الله. وبعد ذلك الأخ فرقان أحمد. وفضيل أحمد فليكون مستعدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. رئيس الحفل المبجل وحضرات الحكم وزملائي الأعزة، إني أريد أن أتجول في هذه الحفلة الترفيهية في تاريخ أهمية اللغة العربية والحاجة إليها. فيا زملائي، إن الله تبارك وتعالى خلق الإنسان وعلمه البيان وأسبغه بنعمة النطق، وهي نعمة عظيمة جليلة من الله عز وجل، وأفهمه ذريعة النطق وطريقته فيبين بها الإنسان عواطفه ومشاعره دواخل القلب وخوالج النفس. إنه يشاهد الكون وما فيه فيظهرها بهذه الطريقة من النطق، إن لم تكن فيخنق الإنسان ويزنق. كما أشار الشاعر إلى أهمية اللغة: بقدر اللغات المرء يكثر نفعه، بقدر اللغات المرء يكثر نفعه، وتلك له عند الشدائد أعبان. أيها الحاضرون الكرام، إن الإنسان من الأبد اتخذ لتعبير الأحاسيس وتقديم المشاعر اللغات مختلفة في الأيام المختلفة. اتخذ أحيانا لغة سامية، لغة عبرانية، لغة رومية، لغة إنجليزية، لغة هندية، وما إلى ذلك من لغات العالم، أن كثيرا منها بادت وهلكت، أنسيت وطويت، غابت وطويت، حتى لم يبق ذكرها وأسماؤها. يا أشباب الملة الإسلامية، لكن لغتنا العربية بقيت وتبقى إلى الأبد، دامت وتدوم إلى ما دامت السماوات والأرض، خلدت وتخلد إلى ما تعاقب الملوان، لأنها لغة معجزة، لغة إلهية، لغة خلقها اللطيف الخبير، لغة كتابية، لغة إيمانية، لغة لا يكلمها، لغة لا يقابلها ولا يضانيها أي لغة من لغات العالم، لغة واسعة كتاب الله لفظا وغاية، كما قال الشاعر: وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وما زغت عن آي به وعظاتي، فكيف أضيق اليوم عن وصف آلة، فكيف أضيق اليوم عن وصف آلة وتنسيق أسماع لمخترعاتي. أيها الحاضرون الكرام، إن الشريعة الإسلامية في لطائفها وذخائرها ومصادرها، والثقافة الإسلامية في آثارها ونقوشها، والتاريخ الإسلامي في مكارمه ومآثره، والفقه الإسلامي والحديث النبوي الأغر في نصوصه ومتونه، وما إلى ذلك كثير من العلوم الإسلامية تقوم على هذه اللغة، تقوم على فهم اللغة العربية، تقوم على تذوقها وإدراكها، تقوم على تعلمها ودراستها، تقوم على فهم اللغة العربية. لكل ذلك أننا نحتاج إلى فهم اللغة العربية، نحتاج إلى العمق فيها عمقا تاما، نضطر إلى فهم اللغة العربية وتذوقها وإدراكها، وإلا لا
نعلم الشريعة الإسلامية ولا نعرف الكلام الإلهي معرفة تامة ولا نقف على أسراره ورموزه. لذلك قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: لا يقرئ القرآن إلا عالم باللغة العربية. أيها الحاضرون الكرام، لكن من الأسف الشديد نتغافل عن هذه الأهمية الكبيرة من اللغة العربية، نتناكب عن الحصول عليها ودراستها. فيا زملائي الأعزة، يجب علينا أن نتخذ هذه اللغة الإسلامية الدينية هي مسؤولية أساسية لنا، هي مسؤولية إسلامية دينية، وإلا والتغافل عنها خسران عظيم وعاقبة وخيمة. أخيرا ندعو الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لتعلمها ودراستها ونشرها في الآفاق إلى آخر الأنفاس. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد ذلك الأخ فضيل أحمد أن يأتي ويخطب، وعبد الله التيامي فليكون مستعدا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الرئيس المحترم، أيها الأساتذة الأجلة، أيها الضيوف الأكارم، أيها الحضرات الحكم، أيها الإخوة النبلاء، وإنه لمن دواعي السرور والغبطة أن أقدم أمام هذا الجمع الحاشد بمناسبة رحلة ثقافية حول موضوع أهمية اللغة العربية والحاجة إليها. أيها الإخوة في الله، إن اللغة قيمة جوهرية كبرى في حياة كل أمة، وإن اللغة هي الترسانة الثقافية التي تبني الأمة وتحمي كيانها، وهي الطريقة الوحيدة المنفردة للتعبير عما في ضمير الناس. وفي العالم أكثر من 100 لغة، ومن أشهرها اللغة العربية، وهي لغة عالمية، وهي من أفصح اللغات وأعلاها، وهي لغة القرآن، وهي لغة المسلمين والإسلام. ونزل بها القرآن الكريم وتكلم بها الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة في الله، إن اللغة العربية لها أهمية عظيمة جليلة لا تعد بكلمة. كفى بها مجدا وشرفا بأن الله اختارها لأشرف كتابه ولآخر رسوله صلى الله عليه وسلم، وهي شريان حضارتنا النابذ ووجه ثقافتنا المشرق. تتجلى فيها عظمة التراث، وتتدفق منها شلالات العتاء، وهي سيدة اللغات، وهي عروس اللغات، وهي لغتنا اللغة العربية الفصحى. أيها الإخوة في الله، قد أصبحت اللغة العربية لغة عالمية لحملها أعباء الرسالة العالمية الأخيرة، وهي لسان الوحي الإلهي الأخير، وهي لسان نفي عنه الإعوجاج، وهي لغة من إحدى اللغات التي تعتبر من إحدى اللغات المعتمدة في الأمم المتحدة، وهي لغة القرآن والحكيم، وهي لغة القرآن والأحاديث النبوية الشريفة. وليس في الكون هناك لغة أحرى بالتعلم والتعليم من اللغة العربية، وليس هناك لغة قد تكفل الله وقد تكفل الله بها، حيث قال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
أيها الإخوة في الله، فنظرا إلى أهمية هذه اللغة العربية قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: إن نفس الدين من اللغة ومعرفتها فرض واجب. وقال الخليفة الثاني عمر بن الخطاب: تعلموا العربية فإنها تثبت العقل وتزيد في المروءة. فلا شك في أن اللغة العربية فلا شك في أن العلوم الإسلامية قاتبة بحاجة ماسة إلى اللغة العربية، لأن هناك صلة قوية وعروة أسقى بين اللغة العربية والعلوم الشرعية، وهي تبوأت المكانة السامية والمرتبة العالية. ولا يمكن فهم مراد الله عز وجل ومراد صاحب الشريعة الغراء إلا من خلال هذه اللغة. فلأجل ذلك يجب أيها الإخوان علينا أيها الإخوان أن نتمرن عليها كتابة وخطابة، ونعز عليها بالنواجذ ونجيدها، ونقوم بنشر الكتب والكتيبات والصحف والمجلات العربية لصيانة لغتنا الحبيبة الكريمة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وبعد ذلك أدعو الأخ عبد الله التهامي أن يأتي ويخطب، ومحمد طيب فليكون مستعدا. الحمد لله العلي الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمي الأعظم الذي أوتي جوامع الكلم وينابيع الحكم، على آله وأصحابه الذي قاموا ببلاغ الدين إلى جميع الأمم. أما بعد، فحضرة رئيس الحفل المبجل والأساتذة الأفاضل والحاضرين الكرام، حديثي معكم اليوم أهمية اللغة العربية والحاجة إليها. أيها الإخوة، نحن طلاب المدارس العربية الإسلامية لا نتعلم اللغة العربية إلا لابتغاء وجه الله تعالى، لأنها مفتاح كنوز الكتاب والسنة. قال سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه: نظرا إلى أهميتها تعلموا العربية فإنها من دينكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يحسن أن يتكلم بالعربية فلا يتكلم بالعجمية فإنه يورث النفاق. وإنه أفصح العالمين لسانا وأبلغهم بيانا، اجتمع له من صفات البليغ وخلال البيان من سليقة وبيئة وخلق وذوق وصفاء حس وتمكن لسان وموهبة حكمة ما لم يشتمل أحد قبله ولا يشتمل أحد بعده. زد على ذلك أن لسانه مجرى الوحي، فكان موضعا بعد السيل، وحدث عن خضرته ونباته، كان مطاع اللفظ مثقف اللسان، فياض الخاطر، جميل المذهب، سهل اللفظ، إماما مجتهدا صاحب معجزات وآيات في اللسان العربي. أيها الإخوة، أن اللغة العربية لغة فذة فريدة من نوعها، وأنها تمتاز بخصائص ومزايا كثيرة لا توصيها إلا من أحصى رمل عالج عددا. وهي قديمة قدم التاريخ، لأن نصوصها المكتوبة تعود إلى أكثر من 15 قرنا. ولا توجد خصيصة هذه اللغة على وجه الأرض كاللغات الإنجليزية والفرنسية والألمانية، حيث لا يزيد عمرها على أكثر 8 قرون. وأدخلت اللغة العربية في قائمات اللغات العالمية في الأمم المتحدة. ونحن نحتفل كل سنة باليوم العالمي للغة العربية في 18 من شهر ديسمبر. أيها الإخوة، في العصر الراهن تعود المسؤولية علينا أن نهتم بها ونتعلم، لأن أعداء الإسلام شمروا عن ساق الجد ضد الإسلام والمسلمين، وذلك كله عن طريق المعركة الثقافية والأدبية. فعلينا أن نبذل جهدنا على حصولها. وأكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله.
وبعد ذلك الأخ محمد طيب فليتفضل مشكورا، ومفيد الإسلام فليكون مستعدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم. أيها الإخوة، إن اللغة العربية لها أهمية كبيرة بين سائر اللغات الأخرى من الدنيا، لأنها لغة حية ناضجة نابضة، فيها قوة وحيوية متدفقة ولا تزال إلى يوم القيامة. نزل بها القرآن وتكلم بها الرسول وأصحابه صلى الله عليه وسلم، وهي كالبحر الذي في أحشائه در كامن، وكاليم الذي يخرج منه اللؤلؤ والمرجان، فليست لها غاية ولا نهاية، ولم تزل مسيرتها سيارة وركبها مستمرا، ومعينها يتدفق في الحيوية والتوليد، وشجرتها تثمر وخليتها تعسل في كل لحظة من لحظات الحياة. واللغة ليست أداة للتخاطب بين أفراد الأمة فحسب، بل هي وعاء ثقافتها ولسان حالها، وإحدى المقومات الرئيسية التي تكون عقلية الأمة وفكرها وشخصيتها، وتتحقق وحدتها، وتترجم عن ملامحها ومعالمها ومشاعرها وخصائصها وأسرارها وأحوالها. واللغة هي وسيلة التعايش والسبيل إلى التقدم والازدهار. وبالجملة أن اللغة هي الرابطة الحقيقية بين عالم الأجسام وعالم الأذهان، كما قال المفكر الألماني. أيها الإخوة، وأما اللغة العربية فهي لغة فذة فريدة من نوعها، سواء كان ذلك من حيث ولادتها وتكونها ونشأتها، أم من حيث مقوماتها ومكوناتها وعناصرها، ومن حيث مبادئها وأسسها وقواعدها، ومن حيث نواميسها وسننها وقوانينها، ومن حيث خصائصها ومميزاتها، وهي نسيج وحدها جميعا. أيها الإخوة، فإنها اللغة العربية ليست كأي لغة من لغات أخرى، هذه هي اللغة التي يتخاطب بها أهل الجنة فيما بينهم، وهذه هي اللغة التي علمها الله آدم عليه السلام، وهذه هي اللغة التي نزل بها الوحي الإلهي الأخير على الرسول الخاتم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، فهي حاملة الرسالة السماوية ومبلغة الوحي الإلهي ومعجزته الخالدة وإعجازه الأزلي، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. وهي لغة ناشرة الدين الحنيف وسفيرته إلى العالمين، فاتحة دعوته ولسان شعائره، جامعة الأمة وآصرة الملة. أيها الإخوة، إن اللغة العربية لغة الكتاب والسنة، وما انبثق عنهما من علوم جليلة وتراث إسلامي خالد لا يمكن فهمه إلا بمعرفة هذه اللغة. واللغة العربية مسايرة لهذا التراث الزخم الذي خلفه لنا علماء الإسلام. واللغة العربية هي التي حفظت تراثنا ودونت حضارتنا العظيمة وفنوننا الجميلة وآدابنا الرفيعة، وقد جعلها الله تبارك وتعالى لغة خالدة، حيث قال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. هكذا صارت هذه اللغة لغة الإسلام والمسلمين بأجمعهم. أيها الإخوة، وكان السلف رحمهم الله تعالى يعدون حب العربية من حب الله ورسوله. يدل على ذلك ما قاله أبو منصور الثعلبي، قال: من أحب الله تعالى أحب رسوله محمدا، ومن أحب الرسول العربي أحب العرب، ومن أحب العرب أحب العربية التي نزل بها أفضل الكتب على أفضل العرب والعجم، ومن أحب العربية عنى بها وثابر عليها وصرف همته إليها. أيها الإخوة، وفي هذا الصدد يقول الشيخ الندوي رحمه الله تعالى: إن هذا اللغة لغة ذات غيرة كبيرة لا يمكن دراستها وتعلمها بدون جهد وإكرام لها. ولذلك نرى كثيرا من شبابنا اليوم الذي تيسرت لهم أسباب دراستها وأتاح الله لهم جوا ملائما مساعدا، لكنهم لم يستطيعوا تحصيلها، وهذه سنة الله في اكتساب العلوم واللغات، فمن لم يبذل الجهود لا ينال المجد المنشود، فكيف يمكن دراسة هذه اللغة التي هي أشرف اللغات؟ أيها الإخوة، فماذا تريدون يا إخواني؟
أما سمعتم قول الله تبارك وتعالى أن نلزمكموها وأنتم لها كارهون؟ أتلزمكم هذه اللغة بدون جهد وسعي وأنتم لها كارهون؟ تصفحوا تاريخ الهند تجدون من علمائنا السلف لهم علاقة قوية روحية بهذه اللغة، حتى دونوا دوائر المعارف وصنفوا الكتب العلمية القيمة، مثلا مرتضى الزبيدي والشاه ولي الله الدهلوي، وكذلك علماء كثيرون من السلف رحمهم الله تعالى لهم علاقة قوية بهذه اللغة. ولذلك يجب علينا أن نفهم قيمتها وأن نتوجه إليها ونبذل الجهود فيها، والله الموفق المعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وبعد ذلك أدعو الأخ مفيد الإسلام فليتفضل مشكورا، وسعد هارون فليكون مستعدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أبدع الأفلاك والأراضين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، الذين سعدوا بالحق سعيدا كاملا. وبالإضافة أشكر الله سبحانه وتعالى على أنه قد خلقنا لعبادته، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. إن هذه الآية تدل دلالة واضحة صريحة كاملة على أنه قد خلقنا لعبادته. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن الكريم: كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. أيها السادة، من قبل أن أوجه إليكم خطبة عن أهمية اللغة العربية والحاجة إليها، أود أن أرحب بجميع من الأساتذة المكرمين ومن الطلاب جميعا ترحيبا حارا جما. أيها الإخوة الصالحون، لا ريب في هذا القول وما فيه شائبة أني أستطيع أن أقول لكم بكامل الوعي وصواب أن اللغة العربية كانت أهميتها وخطورتها كبيرة وزخيرة ومفخمة ومملوءة من البلاغة والفصاحة والكرامة والمكرمة والتكرمة بالنسبة إلى جميع من اللغات الأخرى التي كانت توجد في هذه الدنيا، لأن اللغة العربية لغة حية فضة فريدة ناضجة نابضة، فيها توجد قوة مستمرة وحيوية متدفقة، ولا تزال اللغة العربية مستمرة إلى يوم القيامة، لأن الله تبارك وتعالى نزل القرآن الكريم الذي كان مبشرا ومنذرا باللغة العربية. أيها الإخوة، لا شك في هذا القول أن اللغة العربية كان لها الخلود إلى يوم الدين. أيها الإخوة الصالحون، فمن هذا التعبير عما في قلبنا هذا القول واضح كوضوح النهار أن اللغة العربية كانت أهميتها كبيرة بين هذه الدنيا. أيها الإخوة الصالحون، ولا تزال تزداد أهمية اللغة العربية وخطورتها بين سائر اللغات الأخرى التي كانت توجد في هذه الدنيا، لأن خير الرسل محمد صلى الله عليه وسلم الذي كان يتكلم باللغة العربية، وخير الأمم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم الذين كانوا يتكلمون باللغة العربية، فأصبحت هذه اللغة العربية لغة حية فضة فريدة ناضجة نابضة. أيها الإخوة الصالحون، فالحاجة إلى اللغة العربية هي أشد الحاجة إلى الاهتمام بتعليم اللغة العربية، لأن هذه هي اللغة التي يتخاطب بها أهل الجنة فيما بينهم باللغة العربية، وهي اللغة التي علمها الله آدم عليه السلام،
وهي اللغة التي نزل بها الوحي الإلهي الأخير على رسول الخاتم محمد صلى الله عليه وسلم، وهي اللغة التي كانت حاملة الرسالة السماوية، كما قال تعالى في القرآن الكريم: كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. أيها الإخوة الصالحون، فأول ما شعر بالحاجة إلى الاهتمام بتعليم اللغة العربية، لا ريب في هذا القول وما فيه شائبة، إنما شعرت ندوة العلماء بالحاجة إلى الاعتناء بتعليم اللغة العربية، إلى الاعتناء بنشر أهمية اللغة العربية بين سائر الناس في داخل الهند وخارجها، من خلال إنتاج المجلات من بعث الإسلامي ومن مجلة الضياء وغيرهما. بسبب هذا ألتمس من جميع الطلاب الذين كانوا حاضرين في هذه الحفلة الرحلية التماسا بالغا على أن تكونوا مبذلين جهودكم إلى اللغة العربية. أكتفي بهذه الكلمة المختصرة. وبعد ذلك الأخ سعد هارون فليتفضل مشكورا، وأمير فيصل فليكون مستعدا. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، رئيس الحفلة المؤقت، حضرات الحكم، وأساتذتي الأجلة، والمستمعون الكرام، موضوع حديثي معكم اليوم أهمية اللغة العربية والحاجة إليها. إخواني وأحبائي، مما لا مرية فيه أن اللغة العربية لغة فذة فريدة من نوعها، فمعنى ذلك أنها تتحلى بخصائص ومزايا كثيرة لا يحصيها العد من أهمها أنها لغة السعة والثراء والمرونة والغنى، فهي تحتوي على 6,699,400 لفظ، فكأنها بحر زاخر يعج بالدرر ويستخب باللآلي. ومن أبرز سمات اللغة العربية الاشتقاق الذي أطاح لها القدرة على وضع مصطلحات الحضارة القديمة والمصطلحات الحديثة، كما قال شاعر النيل نحو اللغة العربية: وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وما ضقت عن آي به وعظاتي، فكيف أضيق اليوم عن وصف آلة وتنسيق أسماء لمخترعاتي. إخواني وأحبائي، اللغة العربية تمتاز بصفة لغوية رائعة، وهي إظهار ألوان المعاني وظلالها، وهي منفردة بالتغليب والالتفات والفروق اللغوية بين الألفاظ والكلمات. وأما تأثير اللغة العربية في اللغات الأخرى فحدث عن البحر ولا حرج، ولكن الخصيصة الكبرى التي أكسبتها الخلود والبقاء إنما هي في الواقع نزول الوحي الأخير بلسان عربي مبين على قلب النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. إخواني وأحبائي، كيف لا تحمل اللغة العربية أهمية قصوى في هذا الزمان، وقد امتازوا في هذا الزمان بتكدس الآليات وتضخم الصناعات، وجميع اللغة عاجزة وعقيمة عن تقديم كلمات خاصة لها، وتأتي اللغة العربية إلى منصة العالم وتقدم لكل آية وصناعة كلمة جامعة ولفظا جديدا. ونحن نحتفل على كل سنة باليوم العالمي للغة العربية في 18 من شهر ديسمبر، حيث أدخلت اللغة العربية ضمن اللغات الرسمية في الأمم المتحدة. وقد جرت هذه المحاولات كثيرة لطمس اللغة العربية واستبدالها
بالفرنسية والعامية وغيرها من اللغات، لكنها باءت بالفشل. لا، ولن تجد هذه المحاولات سبيلا. قال تعالى: يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. إخواني وأحبائي، إن اللغة العربية تجعل الإنسان سعيدا في العصر الحاضر، فالمتضلع من اللغة العربية ينال حظا بافرا من الثراء والغنى، كما لا يحرم إن شاء الله نعمة الآخرة في الجنة. قال الشاعر: أنا البحر في أحشائه الدر كامن، فهل سأل الغواص عن صدفاتي. أخيرا، فعلينا أن نتعلم باللغة العربية بكل رغبة في العصر الحاضر. أكتفي بهذه الكلمات. وبعد ذلك الأخ أمير فيصل فليتفضل مشكورا، وعبيد الرحمن فليكون مستعدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال تعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. رئيس هذه الحفلة المبجل وأساتذتي الكرام، حديث معكم اليوم أهمية اللغة العربية والحاجة إليها. إخوتي في الله، فنحن جميعا نعلم أن تعليم لغة القرآن من تعليم القرآن، ومن أهم العناصر التي تربط الإنسان بأمته هي اللغة، ولغة الإسلام هي لغة القرآن. فاللغة هي وسيلة التعبير ووسيلة التفاهم، ولا يمكن لأي إنسان أن يندمج في أي أمة من الأمم وهو لا يفهم لغتها مهما بلغ من العبقرية ومهما بلغ من العلم. إخوتي في الله، يكفي في بيان فضل اللغة العربية أن نذكر أنها لغة القرآن الكريم المعجزة الخالدة التي نزلت لتكون منهج حياة الناس إلى قيام الساعة. واصطفى الله عز وجل اللغة العربية لتكون وعاء يحمل هذا النور والهداية إلى الناس. إخوتي في الله، هذه اللغة العربية الخالدة الباقية ما بقيت الدنيا أنزل الله بها كتابه، وهي اللغة التي كان ينطق بها الرسول صلى الله عليه وسلم، وحديث الرسول صلى الله عليه وسلم دون بهذه اللغة العربية، والفقه الإسلامي دون بهذه اللغة العربية، وكتب التفسير دونت بهذه اللغة العربية، وكل علوم الشريعة دونت بهذه اللغة العربية. وبناء على هذا يا إخواني، وبناء على هذا فإنه لن يستطيع أحد أن يفهم دين الله وأن يتذوق حلاوة كتابه إلا إذا كان عارفا باللغة العربية. وهكذا أن البيان الكامل لا يحصل إلا بها، ولذا لم ينزل القرآن إلا باللغة العربية. قال تعالى: نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. إخوتي في الله، أن اللغة العربية تعد مفتاح الأصلين العظيمين الكتاب والسنة، فهي الوسيلة إلى الوصول إلى أسرارهما وفهم دقائقهما. ولهذا السبب عني السلف بعلم اللغة العربية والنهل من عبابها. يقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم.
وكتب عمر إلى أبي موسى الأشعري رضي الله عنهما فتفقهوا في العربية وتفقهوا في السنة. وقال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: ما كنت أدري ما معنى فاطر السماوات والأرض حتى سمعت امرأة من العرب تقول: أنا فطرته أي ابتدأته. وقال: إذا خفي عليكم شيء من القرآن الكريم فافتغوه في الشعر فإنه ديوان العرب. فيا زملائي، بدون هذه اللغة العربية لا يدرك شيء من القرآن الكريم ولا من الحديث ولا من العلوم الشريعة ولا من الدين، بل التهاون في أمر لغة القرآن في أمر اللغة العربية تهاون في العقيدة الإسلامية، والتفريط في اللغة العربية تفريط في علوم القرآن، تفريط في فهم الدين، لأنها لغة القرآن الكريم يا إخوتي. لأن الله تبارك وتعالى يقول: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. فيجب علينا أن نتخذ هذه اللغة السماوية الدينية، وهي مسؤولية لنا، وهي مسؤولية أساسية لنا. أكتفي بهذه الكلمات. السلام عليكم. أدعو المزاحم الأخير عبيد الرحمن فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل وحضرات الحكم وأساتذة الكرام وإخواني الأحبة، موضوع خطبتي معكم اليوم أهمية اللغة العربية والحاجة إليها. أيها الإخوة، اللغة هي أساس مهم للحياة الاجتماعية، وهي ضرورة من أهم ضرورياتها، لأنها وسيلة الإنسان للتعبير عن حاجته ورغباته. اللغة هي أداة الإنسان والتخاطب مع الآخرين وتبادل الأفكار والآراء والمشاعر. اللغة هي الوسيلة عن التعبير للإنسانية. أيها الإخوة، لا يخفى على ذي بصر وبصيرة ما للغة العربية من أهمية عظمى. لغة القرآن الكريم ولغة السنة المحمدية في كونها لغة القرآن الكريم والسنة المطهرة، وكونها جزءا من ديننا، بل لا يكون أن يقوم الإسلام إلا بها، ولا يصح أن يقرأ المسلمون القرآن إلا باللغة العربية. وقراءة القرآن ركن من أركان الصلاة التي هي ركن من أركان الإسلام. أيها الإخوة، وهذا القدر من أهمية اللغة مشترك بين بني الإنسان وبين اللغات كافة من كل زمان ومكان، إلا أن اللغة العربية امتازت عن سائر لغات البشر بأنها هي اللغة التي اختارها الله سبحانه وتعالى لوحيه لما تمتاز به من مميزات. أيها الإخوة، أن البيان الكامل لا يحصل إلا بها، ولذا لم ينزل القرآن إلا باللغة العربية. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بلسان عربي مبين. فدل ذلك على أن صائر اللغات دونها في البيان. أن اللغة العربية تعد مفتاح المصدرين العظيمين الكتاب والسنة. يقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم، وتعلموا الفرائض فإنها من دينكم. وكتب عمر إلى أبي موسى الأشعري رضي الله عنهما: أما بعد، فتفقهوا في السنة وتفقهوا في العربية وأعربوا القرآن فإنه عربي. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: اعلم أن اعتياد اللغة يؤثر في العقل والدين والخلق تأثيرا قويا عظيما، ويؤثر أيضا في مشابهة صدر هذه الأمة من الصحابة والتابعين، ومشابهتهم تزيد العقل والدين والخلق. أن اللغة العربية والمحافظة عليها من الدين، وهي خصيصة عظيمة لهذه الأمة.
يقول السيوطي رحمه الله تعالى: لا شك أن علم اللغة من الدين لأنه من الفروض الكفايات، وبه تعرف معاني ألفاظ القرآن والسنة. وهكذا أن اللغة العربية مصدر عز للأمة، وهكذا أن اللغة العربية مصدر عز للأمة، أن اللغة العربية تعد على لغات الحية على وجه الأرض. وعلينا أن نعلم أن اللغة العربية بحر لا تكفي السباحة فيه، بل أن نغوص في مكنونه ونستخرج منه المعاني الجميلة والبديعة التي تصنعه وتلبسه لباسا جذابا. أكتفي بهذه الكلمات. والآن نتوجه إلى الأستاذ الفاضل عبد الرشيد الندوي، ونلتمس منه أن يلقي انطباعاته عن هذه الرحلة عامة وعن هذا البرنامج خاصة، فليتفضل مشكورا.